सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। याद रहे, मदनी चैनल पर टेलीकास्ट किए जाने वाले सिलसिले मुख्तलिफ मवाक़े के मनाज़िर और आवाज़ की मिक्सिंग के साथ पेश किए जाते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। नियतुल मुमिनी खैरुम मिन अमलिही। मुसलमान की नियत इसके अमल से बेहतर है। अल्लाह ज़वजल की रिज़ा पाने और सवाब कमाने की गर्ज से सिलसिला देखने से पहले अच्छी अच्छी नियतें फरमा लीजिए। अल्लाह की रिज़ा की खातिर इल्म दीन हासिल करूंगा, सीखकर दूसरों तक नेकी की दावत पहुंचाऊंगा, खास खास बातें लिखूंगा, अव्वल ता आखिर देखूंगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अम्मा बादु अअज़्ज़ाई मुशाहिदीन फसलाम मिन अल्लाह ورحمة من لدنه عليكم وبركاته। بارك الله لكم وعليكم وجمع بيننا وإياكم على كل خير. سلسلتنا سلسلة جديدة نبتدئها بعون الله تعالى، سلسلة أنوار بسم الله. فأهلا وسهلا بكم في هذه السلسلة المباركة التي أسأل الله تعالى أن ينفعنا وإياكم بها، إنه على ما يشاء قدير وبالإجابة جدير. قال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوتي في الله، سلسلة أنوار بسم الله اقتبسناها، وهي عبارة عن كلام ألفه شيخنا وعالمنا الإمام الداعي الكبير محمد إلياس العطار أبو بلال القادري حفظه الله تعالى ونفعنا بعلمه وبكم آمين. ألف كتابا ونحن على أثره نقرأ هذا الكتاب بعد أن ترجم إلى اللغة العربية، نقتبس من هذه الأنوار التي أودعها الله سبحانه وتعالى في البسملة لنرى ما فيها من عجائب وأسرار أوردها لنا علماؤنا الكرام رحمة الله عليهم جميعا. ولكن في البداية أردت أن أجعل أول لقاء لنا، بما أننا نتكلم عن كتاب للإمام الشيخ محمد إلياس العطار القادري حفظه الله تعالى، بما أننا نتكلم على كتابه وسنقول وننقل كلامه وما قال، فوجب علينا في البداية أن نعرف هذا الشيخ ونتحدث عنه من هو. فكثير من الناس وخاصة نحن معاشر العرب لا نعلم الكثير عن علماء باكستان والهند وغيرهم من علماء الأعاجم الذين نسأل الله تعالى أن ينفعنا وإياكم بهم وبجميع علماء المسلمين، إنه سميع قريب. فأخصص اليوم بإذن الله تعالى هذه الحلقة للحديث عن شيخنا الشيخ محمد إلياس. اسمه الكامل أبو بلال محمد إلياس بن عبد الرحمن بن عبد الرحيم. فالشيخ حفظه الله تعالى من أتباع أهل السنة والجماعة عقيدة، فهو من أتباع الإمام أبي منصور الماتريدي رحمه الله تعالى عقيدة. وأما المذهب الفقهي فهو من أتباع المذهب الحنفي الإمام أبي حنيفة النعمان رحمه الله تعالى. يتخلص اسمه بالعطار أي يلقب، ويقال له أيضا القادري نسبة إلى انتسابه وبيعته في سلسلة الطريقة القادرية لسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى. ويقال له الرضوي نسبة إلى الشيخ الإمام أحمد رضا خان رحمه الله تعالى إمام أهل السنة والجماعة في الهند.
هذا بالنسبة إلى اسمه حفظه الله تعالى. وأما عن ولادته فلقد ولد في اليوم 26 من شهر رمضان المبارك عام 1369 للهجرة، الموافق عام 1950 للميلاد في باكستان. نشأ الشيخ حفظه الله في ظل أسرة كريمة ملتزمة رشيدة، ملتزمة بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، قائمة على التقوى والورع، متسلح منذ نعومة أظفاره بالعلم والبصيرة. دراسته الشرعية: كان الشيخ ملازما لأعتاب مجالس العلماء الكرام، وتلقى منهم العلوم الشرعية والآداب السامية. وكان أهم شيوخه الذين لازمهم سماحة الشيخ المفتي محمد وقار الدين رحمه الله تعالى، وقد لازمه 22 عاما. وقد أجازه أيضا الفقيه المحدث شارح صحيح البخاري الشيخ محمد شريف الحق الأمجدي الهندي رحمه الله تعالى، أجازه في الحديث والطرق. وأخذ الطريقة القادرية من العالم الجليل الشيخ محمد ضياء الدين المدني رحمه الله تعالى، ومن الشيخ العالم محمد عبد السلام رحمه الله تعالى، ورحم الله جميع علماء المسلمين. إسهاماته الدعوية: بدأ الشيخ حفظه الله تعالى بالدعوة إلى الله تعالى ونشر العلم عملا بقوله سبحانه، قال تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. فكان في بداية طريقه حفظه الله طريق الدعوة وحيدا يجتهد بمفرده في الدعوة إلى الله تعالى، إلى أن سخر الله تعالى له الناس فتجمعوا حوله وأصبحوا دعاة إلى الله عز وجل، وما ذلك إلا بفضل الله تعالى وإخلاص الشيخ. نسأل الله تعالى أن يرزقنا وجميع المسلمين هذا الإخلاص. ومن المشاريع التي قام بها الشيخ حفظه الله تعالى فتح معاهد لتعليم وتحفيظ القرآن الكريم. ثانيا، فتح جامعات إسلامية للذكور والإناث. ثالثا، إنشاء دور للإفتاء في جميع أنحاء العالم خاصة بمركز الدعوة الإسلامية. رابعا، إنشاء القناة الإسلامية المسماة مدني التي تبث باللغة الأوردية وإن شاء الله باللغة العربية على ما نحن عليه بإذن الله تعالى. فتح دار مكتبة المدينة للطباعة والنشر، اختصت بطباعة كتب الشيخ وكتب أهل السنة والجماعة في اللغة الأوردية والهندية والإنجليزية وأيضا في اللغة العربية. وضع لجنة لتحقيق الكتب والمخطوطات القديمة، طلاب علم مختصين بتحقيق الكتب وتدقيقها والمخطوطات القديمة التي توجد في المكتبات الكبرى. سابعا، تأسيس جمعية الدعوة الإسلامية والمركز العالمي جامع فيضان المدينة، حيث يتخرج منه الدعاة ويرغبون الناس للسفر 3 أيام في سبيل الله، وتدعى القوافل المدنية. جمعية مركز الدعوة أو جمعية الدعوة الإسلامية جمعية قائمة على الدعوة إلى الله وتخريج الدعاة إلى الله سبحانه وتعالى. وأما بالنسبة للقوافل المدنية، هذا المصطلح الذي يطلقه مركز الدعوة أو جمعية الدعوة الإسلامية، فهو عبارة عن أن يخرج دعاة مع قليل من الناس للاعتكاف في مسجد بيت من بيوت الله سبحانه وتعالى، يعتكفون فيها 3 أيام، يتعلمون فيها ويتدارسون فيما بينهم ويعلمون الناس الذين يحضرون الصلوات الخمس في هذا المسجد. فهي عبارة عن علم وتزكية ومدارسة وصحبة لأهل الطريق، نسأل الله تعالى أن ينفعنا بهم. وقد وصلت نشاطات مركز الدعوة الإسلامية إلى 72 دولة في العالم حتى الآن. أما الاجتماع السنوي فهو يعقد في مدينة ملتان في باكستان،
هذا اجتماع سنوي يجتمع فيه كل الدعاة من مركز الدعوة الإسلامية من أنحاء العالم، يجتمعون مع كثير من علماء العرب والأعاجم في هذا الاجتماع ليحتفلوا بمولد النبي صلى الله عليه وسلم، ويستمعوا إلى محاضرات العلماء والقرآن الكريم وغير ذلك من النشاطات الإسلامية. ويحضر فيه الملايين من الناس من مختلف أنحاء العالم. وكان الشيخ حفظه الله تعالى يقول دائما، يعني شعارا له وللمسلمين، وهو الشعار الذي يردد دائما على قناة مدني، كان يقول: يجب على كل مسلم أن يضع نصب عينيه مقصدا ساميا، وهو علي محاولة إصلاح نفسي وجميع الناس في العالم. وقد اتخذه مركز الدعوة الإسلامية شعارا له في هذه القناة وما بين الدعاة. أما صفات الشيخ وأخلاقه، فالشيخ حفظه الله تعالى يتمتع بأخلاق فاضلة وآداب كريمة، ومحب صادق للنبي صلى الله عليه وسلم، ومجتهد بالاتباع الكامل للشريعة المصطفوية صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تقي ورع ذاكر لله تعالى، متواضع كثير البكاء من خشية الله، وكثيرا ما كان يغمى عليه من كثرة بكائه في الصلاة أو في المحاضرات أو في أثناء الدعاء لله سبحانه وتعالى. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والشيخ حفظه الله تعالى داعية فصيح باللغة الأوردية ناجح، وكان هذا سبب جذب الناس إليه في أنحاء باكستان والهند، فجذب بأسلوبه قلوب كل مستمعيه والذين يحضرونه ويشاهدونه. وأما عن مؤلفاته حفظه الله تعالى، فقد ألف الشيخ كثيرا من الكتيبات والرسائل والمحاضرات التي دونت، وكانت ذا قيمة ومنفعة كثيرة جدا بين أهل باكستان والهند، حيث ألفها باللغة الأوردية، وبفضل الله سبحانه وتعالى تمت ترجمتها إلى اللغة الإنجليزية واللغة العربية واللغة الهندية. ركز فيها على إصلاح وتزكية النفس، كانت مجمل رسائله حفظه الله تعالى مهتمة بإصلاح وتزكية النفس والتخلق بأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم، فكان الناس يتأثرون بمحاضراته ودروسه وكتاباته، فتاب على يديه الكثير من الناس في باكستان وغيرها من الدول. وكان الشيخ من ضمن اهتماماته أيضا الاهتمام بالشباب، حيث كان يهتم بهم وما يرغبون حتى يجذبهم إلى الله سبحانه وتعالى. كان هذا تعريفا عن مجمل شخصية الشيخ محمد إلياس العطار القادري حفظه الله تعالى. وسنبتدئ بعون الله وتوفيقه في الحلقة القادمة بإذن الله تعالى بالحديث والبدء بكتاب أنوار بسم الله، الذي أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا وإياكم به، وأن يجعل جمعنا دائما على خير، إنه سميع قريب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد. صلوا على الحبीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। आपने जो अभी सिलसिला मुलाहजा फरमाया उसके बारे में अपने तासुरात और मदनी मशवरे 030126127176 पर SMS या feedback@madanichannel.tv पर मेल कर सकते हैं।